السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. فيديو جديد مع اختكم فاتحة. المتتبعين العزاز الغاليين، هذا النهار غنشارك معكم نهاري انا وملاك. اخوتي العزاز كي كيدوز كما كتشوفوا اخوتي مع تليفون حط. اجي مالك، اجي مالك، بغا حتى نوقف هنا. وقفي، لا وقفي. اليوم اخوتي العزاز فاتحة اختكم غدير الغدا وغنجلس حدايا ملاك اخوتي وغنوريها نبدا ندير لها. هي راه كتموت على الطابليه، كتشوفني كنديرها كتموت عليها، كتقول لي ماما ديريها ليا. كنتمنى الله اخوتي تتابعونا في هذا الفيديو حتى الاخر، الله يسهل عليكم. ما تنسوناش من شي commentaire زوين، الله يجازيكم بالخير، ولو غير قليبات في الكومونتيرات اخوتي، الله يسهل عليكم. المهم شوفوا مالك راها فرحانة ها هي. المهم اخوتي غندير الملك، قول لهم السلام، قول لهم السلام خوتي العزاز، قول لهم لاباس عليكم، قول لهم هانيين. لا لا. لا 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 لا. المهم اخوتي غندير الملك الطابليه ونشوفها كي غتجي. بلاتي نجيب لك الطابليه مالك، بلاتي مالك راه شاده فيا، بلاتي وقفي وقفي. المهم اخوتي مالك راه عزيز على الطابليه، كتشوفني دايرة كتقول لي ماما ديريها ليا، لا زيدي نديرها لها. انت كتقول لي ديريها ليا، غير هي عندها ديك الموهبة ممكن ندير لها الطابليه كنضحك معاها بها، هي كتعجبها. ندير لك الطابليه مالك. شكون غينصب لينا اليوم الغدا؟ شكون غتنصبوا مالك اليوم الغدا؟ على حساب مالك. لا انا نشوف الطابليه كي جات لبنتي ونشوف. هاي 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 جات لبنتي الطابليه، هاي المهم جات الطابليه بنتي. فين هات اخوتي العزازات؟ هاتو مالك بالطابليه ياك؟ هي فرحانة اخوتي. انا اخوتي غنحط كلشي حدا دابا، غنقرب هنايا للميدو، غندير غير شوية المرقه اخوتي في الكوكوط دغيان، غنسد عليها حيت الطاجين ما غيطيبش ليا دغيان. يلا بركي هنا، انا نجيب لك كلشي هنا. خليها مفزومه، خليها مفزومه، خليها غنصوب لك مالك الطابليه ياك. المهم اخوتي غنقرب كلشي غنحطو في الميده ودغيان اخوتي. غندير غير شوية البطاطا والسلاوي والدجاج في الكوكوط وغنديرو تصفر عليه الكوكوط دغيان اخوتي. المهم اخوتي العزاز كما كتشوفوا راني جبت الخضيره حدا ملاك وغادا نقع. لا ها هي، اجي نوريك انت. كما كتشوفوا اخوتي عندي السلاوي هنايا غادا نقيها اخوتي، ها انا كنجر فيه وغانا خوتي نصاوب الملاك ونوريها. وانا واخا عرفتو ملاك راه ما كتعرفش، غير المهم نوريكم نهاري انا وملاك اخوتي. دابا ملاك كتسنى في الكوكوت، غير كندير اخوتي الكوكوت طيب كتبقى تبكي تقول لك راني اعطيني نتغدى. هي ما كتقولش ويني كتبقى تبكي على اساس كتبغي تتغدى. اخوتي حنا اليوم ما فقناش بكري هاد العطلة الله يستر، ولفنا هاد النعاس نبقاو سهرانين والصباح نصبحو ناعسين، ما كنقدوش نوضو مع الصباح والله العظيم. صبح عندي اخوتي الخبز، صبح الدويره مجموعة عندي، بقاو لي غير المعان الفطور اللي ما غسلتهمش، وقلت نشارك مع المتتبعين الغديوه ديالنا. غنديرها اخوتي خفان زربان. يلا ندير كلشي في كوكوط بخطره ونسد عليه. بطاطا هنا خوتي عندي الدجاج، ها انتم رقداه من قبيلة، درت ليه شوية الثومه وشوية الربيع، الحامض اللي ما بقاش عندي الحامض مصير عندي مرقداه باقي ما تقادش ليا. هما اللي غندير بحال شكل الطاجين، غير هي غنديرو في الكوكوط باش دغيا يطيب ليا، باش دغيا يطيب. وملك ها هي حدايا، وقولوا الملك كي جات الطابليه، ملك كدور ليا غير وقفي وقفي، شوفوا الطابليه كي جات لبنتي، وقفي صافي. هي الحاجة لا ما بغاتهاش اخوتي ديرها ما كتبغيش صافي. فين غاده؟ فين غاده؟ وتعالي راه قلنا لهم مالك زعما تنغدي الغدا مالك الله يهديك، وتي تعالي مالك. وانا خوتي غنقي الخضيره ديالي، البطيطه درت غير 3 البطيطات، وندير واحد الفليفله حلوة كتجي زوينة مع السلاوي. وفين درتي ليا مطيشه مالك؟ هاد المطيشه حتى هي غنقردها هنايا وسط هاد سميتو، تندير الدجاج وغنقردها وسط هاد التشرميله ونديرها من الفوق حيت كتجي مع السلاوي زوينة. كنتمنى من الله اخوتي العزاز بارطاجيو فيديوهات، الله يسهل عليكم. ما تنسوناش من اللايكات وال j'aime باش ديما اخوتي يوصلكم فيديوهاتنا، الله يسهل عليكم. واللي ما اشتركش في القناة يشترك، الله يجازيكم بالخير والله يجعل لكم في ميزان الحسنات يا ربي. كنتمنوا من الله تعاونوا غير مع ملك اخوتي، الله يكبر بكم. المهم اخوتي الطيطه ديالي نقيتها، ها هي والسلاوي هنايا. غندير غير هاد الفليفله كتجي زوينة حتى هي مع السلاوي والبطاطا، فهمتوا؟ كتجي زوينة الفلفله الحلوة، كتجي زوينة مع. المهم اخوتي غير فلفله وحده هي اللي درت. دغيا اخوتي ها انتو داكشي خفه نزربو الكوكوت. مطيشه نخليها تما هنا. المهم هاد المريقه دغيا غنسد عليها الطيب. دابا المشكلة مالك ملي كتفيق كتفطر ليا ما كتبغيش الدواء، ما كتبغيش تفطر. كنعطيها الدواء والدواء بحال تيوكلها، خاصها تاكل، خاصها الغدا. اجي مالك خاصها الغدا، خاصها تتغدى خوتي، والله خاصها تتغدى. هاكي مالك هاكي. المهم اخوتي درت هاد البطيطه هكا. المهم غنفرشها هنا لتحت وغندير فوق منها السلاوي. واخا حتى السلاوي اصلا في الطاجين خاصك ديريه هو التحتاني، واني دابا درت بطاطا انا هي التحتانيه حيت السلاوي دغيا غيطيب، حيت مع الكوكوط غنسد عليه دغيا غيطيب. ما غادا نقلي ما والو خوتي، غندير بحال شكل الطاجين، غنصبها بحال شكل الطاجين. المهم غنوريكم اخوتي العزاز الروينه اللي كدير ليا ملاك. واحد الروينه عرفتي شدات الماريو كامل هبطاتو ليا، مسبانتي لقات ها هي جات، ها هي اخوتي ملاك جات حدايا. كدور مسكينه، كدور الدار كاملة وتجي بحال هكا، لقاتني بحال هكا سيره كنشقف الكوزينة، كتجي مسكينه تبرك بحال هكا حدايا. ملاك وما نصبتي لا غدا لا والو، غير قلنا اليوم راه بالك حادقه كدير الغدا، انتي ما درتي لنا لا غدا لا حتى حاجة. هاك بيتي فلفله هاك. علاش عرفتي ملاك اخوتي، ها هي لاحتها. عرفتي ملاك اخوتي عندها واحد دابا مش بانت ال dessert ما كتاكل فيه حتى حاجة نهائيا، والو ال dessert ما كتاكلوش. المهم اخوتي دابا الطويجين ديالي درتو في الكوكوت، عوض ما غندير الطاجين وغيشد ليا الوقت على حساب ملاك كتبغي تتغدى، حيت ما نوضتش بكري اليوم، ما نصبتوش بكري. هاد الميطيشه غنديرها هنايا في هاد التشيرميله اللي بقات، وغندير غير شي كويس ديال الروا صافي، غنسد عليها الطيب، حيت عوض ما غنديرو انا في الطاجين نصبتو هنا في الكوكوت على قبل ملاك اخوتي مع كتشرب الدواء ضروري خاصها تتغدى. وهي دابا ملي كتشوفني لا حيد يدك من الماء مالك. المهم خوتي العزاز ها انتو ها هو، يا نقرب لكم، ها انتو ها هو درت هذاك الشيء كلشي هنا في الكوكوت. الدجاج ديالي هو هذا، ها انتو ها هو مشارمل قاد هنايا مشارمل، ها هو درت ليه العطريه، درت ليه كلشي. ها انتو هنا غادا نهز اخوتي الدجاج، ها هو ها انتو ها هو غنديرو في الكوكوت من الفوق هنا. ديك الميطيشه خوتي غنشدها غنقردها هنايا، ها انتو غنقردها هنا زكيم. عرفتي دايرة كلشي العطريه هنا، حكه الثومه، الربيع، غير الحامض اللي ما عنديش كيجي زوين. غندير واحد الفليفله، ما نديرهاش دابا فليفله حارة، ما نديرهاش دابا. عرفتي اخوتي دايرة كلشي هنا، كلشي العطريه درتها. ملاك زيدي طيبي، زيدي هنا، زيدي ديري ها هو شتي وانا راه باقا قالت لي حيدي عليا البانيو. شوفوا اخوتي، حيت عارفه ما غيتكلش، شفتو قالت لك حيدي عليا كلي مالك، علاش ما بغيتيش؟ صافي ما بغاتوش اخوتي، صافي انا ما نقيسكش مالك صافي. نعاود لكم اخوتي والله العظيم كتبان كتشهي، باقا كاع ما طابت. غنزيد واحد الكويس الماء هنا خوتي. البصله ما درتهاش اخوتي حيت ما عنديش، هذاك الشيء علاش ما درتهاش. المهم اخوتي العزاز، هانتو ها هو الكوكوط شفتوها كتبان كتشهي والله. اخوتي غنديرها طيب، غنسد عليها دغيا في الكوكوط طيب، ونحط الملاك تغدى اخوتي. مالك يا ملاك؟ كما كتشوفوا اخوتي ملاك شافني درت الكوكوط كطيب وبركت كتبكي اخوتي. ها الكوكوط صافي درت طفات ليا البوطه. المهم اخوتي غنشعل البوطه نقصها. انا اخوتي شعلت. مالك؟ شوف اخوتي هاي كتبكي على الكوكوط، كتبكي عليها بغات تاكل. مالك؟ شتوها كتبكي صافي. نوضي حيدي الطابليه، قالوا لك انت صافي مبقيتيش كتشقي لينا. خوتي العزاز والله مالك كدير ليا الروينه في الدار اخوتي، واخا مع مظلم ماشي علاش الضو. ها انت اخوتي العزاز شوفوا الروينه ديال ملاك. ها انت جبدت ليا الماريو كامل، جبدتو حطاتو مع عندي البيت البوله مظلمه. ها انتو تابعاني اخوتي، شفتوا؟ ها انتو تابعاني. المهم هذا هو نهاري انا وملاك، راه ديما بحال هكا خوتي. راه حنا ديما هكا، عندي الدار مظلمة بزاف مع البيوت مظلمين. دوكا خوتي غتمشي اختكم فتحت جميع هذيك الروينه، هذيك الروينه اللي دارت ليا ملاك. غنغسل اخوتي المعينات ديال الفطور بقاو ليا ما غسلتهمش. بلاشي بلاشي يا مالك بلاشي. ها انت اخوتي العزاز بقاو ليا الماعن تاع الفطور ما غسلتهمش. ها بقى ليا ال potager مرون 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 اخوتي. والقليله ديالي ها هي ما كنفرطش فيها، كتعجبني اخوتي شي حاجة ديال الطين. مالك باقي الغدا ما طابش، كتبكي اخوتي على الغدا. ملي اخوتي غيطيب الغدا غنشاركو معاكم، نحط الملاك تغدى ان شاء الله يا ربي. القليلة ديالي كتعجبني شي حاجة ديال الطين، كانت عندي وحده وصافي بحال قدامت وحيدتها ودرت هادي حتى هادي دغيا. واخا شي نهار اخوتي نصور لكم شي عاد مول الطين ونصور لكم شي فيديو ان شاء الله يا ربي. مالك مالك مالك، ها هي المشاغبه تاع مالك، ها هي المشاغبه اللي كترول ليا الدنيا كاملة في الدار، حتى شي حاجة ما كتخليها ليا في بلاصتي. مال بنتي مالها مالها صافي. دابا عرفتي اخوتي حيت شافت الكوكوط تنصبات غتبقى بحال هكا كتبكي، غتبقى بحال هكا كتبكي تيطيب الغدا. ملي غيطيب الغدا غتسكت والله. دابا ملي غيطيب الغدا غتسكت، اما دابا محد الكوكوط منصوبه ما غتسكتش حتى تحطي لها اللي غتسكت. المهم كما كتشوفوا اخوتي العزاز، شوفوا مالك راه ميلود جا ساقي، حيت اخوتي ما كنشربوش الماء الروبيني، كنشربوش الماء الروبيني حيت الماء عندنا شوية خايب. ومالك انت اخوتي راه كتقلب، جاب لي جاب السويهله. مالك اش كديري؟ ومالك شوف اخوتي مالك راه حيدات الطابليه، راه ما بقات لا تباخه لا والو، الطابليه هي فين رميتها. ها انت اخوتي مالك اش دايرة كتلعب بالسويهله. هذا هو نهارنا اخوتي العزاز مع ملاك. جاب لي ميلود الدجاج شحال داير؟ 280 زادو كان داير 260 240. وجاب لي اخوتي البصله حتى هي 100 ريال. ناري شوف كي دايرة ديك البصله، والله الا نصابني في الغدا اليوم بلا بصله. غنحيد اخوتي انا باقا ما غسلتش هذوك المعينات، نغسل هذوك الماعن اللي بقاو ليا ونغسل حتى الدجاجة هو جابوا ليا. صحيت السويله. المهم غنحيد اخوتي الدجاج غنحطو هنا. وما قدرتك هاد الروينه زدتيني روينه اخرى. اخوتي عرفتوا الروينه تاع الدجاج غادا نغسلو دغيان اخوتي، ندور الكاميرا عندنا. المهم اخوتي غنغسل الدجاج، ها هو جابوا لي. عندي مشكل في واحد الكاميرا، ما كي التليفون ما الا كنت صورت الكاميرا باللور ما كتبغيش تقلب ليا، عندي فيها مشكل. غنغسل اخوتي الدجاج. التليفون ماشي من راه من التليفون. وراه مالك اخوتي كتبكي، ما عرفتش خوتي مالك كتبكي على الكوكوسي راه كطيب. وغنمشي نطوي دوك الحوايج اللي وريتكم اللي رونت ليا مالك. وهي مالك فين ضاربه هي وسويله، دابا راه ما غتفرقش عليها، غتحيد لها هذيك النباته كاملة غتحيد اخوتي، كلها غتحيد. وفي خباركم راه ما تتاكلش مالك السويله، ولو مضاربة معاها بحال هكا وداكشي راه ما تتاكلهاش. كما كتشوفوا اخوتي العزاز راني كنت درت الفيديو ولقيت الصوت ما كاينش اخوتي. كما كتشوفوا راه سيره كنغسل الدجاج، وحتى واحد الفيديو مسحته ما على حساب الصوت. وهنا خوتي الدجاج هو فينا وسيره كنغسل فيه. درت ليه الملحة خوتي. بعد ما غنسالي من الملحة راني غندير ليه شوية الخل وغنخليه يترقد مزيان اخوتي. اللي غنعاودو نشلو ونديرو في الثلاجة خوتي. هذا مكان. وها ملاك فينا هي تابعه ميلود غادي وهي تابعه. وانا خوتي سير كنغسل في الدجاج. غادا كما كتشوفوا اخوتي العزاز راني حطيت ليهم الغدا وكنغدي في ملاك اخوتي. ها هو يا المريقه ديالنا راه بالسلاوي والبطاطا غير طابت. على حساب ملاك اخوتي مع كتشرب الدواء خاصها ضروري تتغدى. وهذا ما كان اخوتي، وكنتمناو من الله تبارطاجوا، الله يسهل عليكم، وكنتمناوكم تشوفونا في حله احسن من هذه يا ربي. وكنتمنوا من الله يكون خير اخوتي العزاز. اي حاجة اخوتي درناها راحنا نحطوها لكم، نشاركوها معكم المتتبعين العزاز الغاليين. شوفوا مالك اخوتي راه كتغدى، الراس راه ما كيزكاش، كتدورو بزاف، كتبقى تلعب به، كتبقى تلعب به على الجد. هز 1000 الخبز تغدى. وبسلام عليكم اخوتي حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وسمحوا لينا راه اللي قدرنا الله كنحطوها، وفيديوهاتنا راه بساطة اخوتي على قد الحال. كنتمناو من الله تشوفونا في حله جديدة من احسن من هذه اخوتي العزاز. هادشي اللي كنتمناو يا ربي.